هاد la vidéo غير للناس اللي كيديروا l'exportation، soit l'exportation ديال les produits، يعني شي حاجة ملموسه، اولا l'exportation de services. علاش؟ حيت كاين واحد الحاجة اللي سميتها le principe de territorialité de la TVA، اولا مبدا الاقليمية في الضريبة على القيمة المضافه. شنو كيعني هادشي لا بالفرنسيه ولا بالعربيه؟ كيعني ان TVA كيخاصها تخلص في البلاد اللي غت consomma فيها هذاك ال produit ولا ال service. يعني ما دمتي نتايا غتبيع واحد الحاجة برا المغرب، la facture فاش بغيت تخرجها خاصك ما ديرش فيها هذاك le taux de TVA اللي كيت appliqua مثلا هنا في المغرب، يعني غادي يكون 0%، 0%، يعني ال montant اللي انت كتحط في هذيك la facture كيكون hors taxe. TVA غت appliqua حتى للبلاد اللي غيت consomma فيها ال produit ولا ال service. من جهة اخرى خاص هذاك الخلاص ديالك يكون كتخلص بال devise. donc رد البال لهاد القضيه، سواء كنتي freelancer باغي دير مثلا société ديالك، او لا déjà عندك société وباغي تبدا دير l'exportation.